السلام عليكم. فيديو جديد، دقيقة جديدة، اخبار جديدة. الخبر اليوم شكون دا النهائي ديال العروسة؟ كما كتعرفوا داز البارح، والبارح كان النهائي وتاونات هي اللي دات لاله العروسة. لا، ماشي تاونات اللي دات لاله العروسة، وهذا الخبر الصادم. لا تاونات اللي داتها. خليكم مع الفيديو باش تعرفوا من الاول. علاش خرجت هاد الهضرة دابا وعلاش خرجوا كيهضروا دابا؟ حيت خايفين المشاهدات طيح. الناس كلها كانت متبعة ال couple ديال طنجه، وكما كتعرفوا ال couple ديال. المهم اللي وقع ان ماشي تاونات اللي داتها، داتها كازا. هادو هما التسريبات اللي حاليا خرجت، وكيقولوا ان كازا هي اللي داتها. المهم قالوا غير تاونات وخرجوا تاونات وكازا غير باش الناس تبقى بيناتهم مشادين، لا كازا لا تاونات، لا كازا تاونات. علاش هادشي كامل كيديروا؟ باش تبقى المشاهدة غادا تبقى طالعه. وكاينه اخبار اللي صراحة زوينة وعجبتني، بان الامهات نتاع هاد العام اللي كلهم غيديوهم ان شاء الله يا ربي العمره. خبر زوينة، وهذه قضية زوينة عجبتني في البرنامج. بعدا على الاقل داروا شي حاجة اللي تكون زوينة، انهم غيديو حتى الام ديال فاس، واخا خرجوا في اول prime. صراحة خبر زوينة هذه، بعدا هي اللي زوينة عجبتني. والناس اللي كيقولوا المانيا اللي غتديها، واخا انا متفقه معكم في هذه القضية، لان الصراحة هما ال couple الوحيد اللي اول حاجة متفاهمين، ثاني حاجة كيعرفوا اش كيديروا، عندهم واحد الرزانه. تقريبا النقاط نتاعهم كلهم جابوهم صحاح، كيجيبوهم صحاح. عندهم الامكانية بانه هما اللي كان خصهم يديوها. لاني علاش عمركم شفتوا دابا 20 عام وهي كدار لاله العروسه، عمركم شفتوا شي واحد من الديار الاوروبية داها؟ علاش؟ اول حاجة ما عندهمش الربح يديها شي واحد من اوروبا، لان غادي يضطر اللي غادي يربح اكيد غادي يخليها مسدوده. هما ما عندهمش هاد القضية هذه، خصهم الناس اللي غيديوها يشهروا لاله العروسة اكثر واكثر، غيبينوا هاد الدار اللي خدينا حنا، سكننا حنا، شنو فرشنا حنا، ولدنا. كما كتشوفوا زعما كاع داك الناس اللي ربحوا راهم داروا concept نتاعهم في اليوتيوب، في السوشيال ميديا، شقوا طريقهم ومشاو، الله يكمل عليهم بخير. كانت عندي واحد النقطة واحدة اللي كنعاتب عليها، هي علاش كانوا حاقرين برنسيسه لانها كانت خدامه في تيك توك، وعلاش دابا هما حاليا اي واحد فيهم خرج كيدير تيك توك، كيدير live. لا حلال عليهم وحرام عليهم. المهم الخلاصة ديال هذا الفيديو، ما بغيتوش يكون طويل عليكم، واللي بغيت نقول بانهم راهم كي هما هذه خطه نتاعهم ديال ان تاونات كازا هما مخرجين هذه القضية باش الناس تبقى متبعة النهائي. ومع الاسف حنا ما كنقولوش مع الاسف، ديما كنقولوا هذاك الشيء ارزاق، كل واحد شنو كتب له يدي. حتى الناس ديال كازا مزيانين حتى هما يديو، الله يسهل عليهم. غير هما كانوا عارفين ان القضية ديال المشاهدة غادي تطيح، وكما كتعرفوا هذا العام تصوروا راه المشاهدة اللي كانت عند فلالة العروسة ما كانتش عندها حتى ملي كانت يلاه بدات، فهمتوا؟ داكشي علاش هما دابا كما كتشوف دار العرسان كل مرة مخرجين plan في الشكل، مرة كينوضوا المشاكل بين البرنسيسه وما بين طنجه وتاونات، مرة كيبغيو يخلقوا المشاكل ما بين. دابا حاليا كلهم داروا على الداخلة. بصراحة داك السيد كيجيهم نيشان face، ما سوقف حتى شي واحد، باغي يربح هو باي وجه كان. وهذيك هي المسابقة هكا كتكون، ما يمكنش غادي دير النية نتاعك اولا دير حسن النية باش واحد اخر يربح، وانت علاش جاي تشوهتي والناس شافوك باش واحد اخر يديها؟ ما جاتش. نتمنى الفيديو يكون الاعجاب تاعكم.